اشتركوا في القناة بواسطة الاحافير ويعد طائر النحل الطناني اصغر انواع الطيور الحية حيث يصل طوله الى 6.3 سنتيمتر تقريبا ويقل وزنه عن 3 جيرام ومن خصائص الطيور انها تتمتع بسمع محدود وحسة شم غير متطورة ويهاجر الكثير منها الى الجنوب في فصل الخريف ثم يعود الى الشمال في فصل الربيع نوضح اليوم حقائق مدهشة عن حيوان مالك الحزين حقائق مدهشة عن حيوان مالك الحزين طائر مالك الحزين او كما يطلق عليه البعض طائر البلشون يتميز بارجله الطويلة التي يتم رؤيته دائما واقفا عليها مع انحناء رقبته على صورة حرف اس كما انه يمتلك اجنحة كبيرة وواسعة ولديه منقار حاد ومدبب وريش يتساقط ويتحلل بشكل مستمر يوجد حوالي ستون نوعا من طيور الخوض التي ينتمي لها طائر مالك الحزين تعيش تلك الطيور في مناطق مختلفة على مستوى العالم وخصوصا في المناطق الاستوائية حيث يوجد على ضفاف الانهار بكثرة يتغذى هذا الطائر على الضفادع الاسماك والحيوانات المائية الاخرى التي توجد في المستنقعات والانهار التي تقف فيها كما يقوم طائر مالك الحزين باء بناء اعشاشه من اخصان الاشجار التي توجد بالقرب من المياه يطير طائر مالك الحزين وارجله متدلية حرة ويتمسك الرأس بالجسم على عكس ما تفعله اغلب انواع الطيور الاخرى اثناء طيرانها حيث تقوم بمد الرقبة الى الامام تقوم طيور البلشون بصيد غذائها بطرق كثيرة ومختلفة منها ان يقف طائر مالك الحزين ثابتا على طرف مسطح مائي ينتظر ظهور سمكة بصبر لكي ينقض عليها ويطعنها بمنقاره كما قد يمشي حول الماء او الحشائش وهو يرفرف بجناحيه مستعدا لينقض بساقه على اي سمكة او اي مخلوق اخر يظهر امامه كما انه قد يلجأ الى ازعاج فرائسه او تشتيتها حتى تخرج من مخابئها وقد يسير بسرعة شديدة حول موئله الطبيعي للبحث عن كائن صغير يمكنه الانقضاض عليه تتكثر طيور مالك الحزين من خلال البيوض الذي تضعها الانثى في اعشاشها في فصل الربيع ويمكن ان تقوم انثى طائر مالك الحزين بوضع حوالي اربع بيضات في كل مرة ويتناوب كلا من ذكور واناث طائر مالك الحزين على احتضان البيض الى ان يفقس ويتم رعاية الصغار الى ان تستطيع الاعتماد على نفسها وتبتعد عن العش اكبر طائر من طيور مالك الحزين هو البلشون الجبارو الذي يصل متوسط ارتفاعه الى 1.4 متر عندما يكون واقفا والمسافة بين جناحيه تبلغ حوالي 2 متر كما يبلغ وزنه حوالي 4 كيلو جرام تقريبا ويوجد ذلك النوع في جنوب الصحراء الكبرى في قارة افريقيا تم تصنيف طائر مالك الحزين من بين الطيور الاكثر ذكاء وذلك بناء على مقياس العالم الكندي دكتور لويس ليفيفر الذي قد قام باختباره في عام 2005 لقياس معدل الذكاء في الطيور من ناحية ابتكارها في عادات التغذية عادة ما تقوم طيور مالك الحزين باستياد طعامها وحيدة الا ان انواع قليلة منها مثلا البلشون الاسود تتنقل في اسراب لتتغذى بطريقة جماعية اما عن سبب تسمية طائر مالك الحزين بهذا الاسم ترجع تسمية طائر مالك الحزين بذلك الاسم الى اعتقاد بان هذا الطائر له طابع حزين حيث انه يعيش في الاصل بالقرب من المستنقعات والبحيرات الصغيرة والتي لا يفارقها ابدا الى ان تجف وعندما تجف فانه يظل متواجد حولها متقطأ الرأس فيبدو كما لو كان حزين على جفافها وهذا الطائر له اسم اخر في اللغة العربية وهو البلشون وعادة ما يسمى به في جمهورية مصر العربية اما عن انواع طائر مالك الحزين يوجد انواع مختلفة من طيور مالك الحزين المتواجدة في اماكن مختلفة على مستوى العالم والتي تختلف في الوانها واحجامها وقد قام علماء علم الحيوان بتصنيفها لانواع مشهورة ومختلفة كما يأتي واحد طائر مالك الحزين الازرق الكبير يعيش هذا الطائر في المناطق الساحلية في جنوب فلوريدا في قارة امريكا الشمالية يعد من اكبر انواع طيور مالك الحزين في الحجم حيث يتراوح وزنه ما بين 2.100 الى 2.500 كيلو جرام بينما يتراوح طوله ما بين 0.97 الى 1.37 متر والمسافة بين جناحيه فهي تتراوح ما بين 1.67 الى 2.1 متر يتميز بلون ازرق رمادي وشريط عريض اسود اللون على العين قد يصل عمره الى حوالي 15 عاما الا انه قد تعرض الى الافتراس من قبل الدببة والنسور والصقور فاصبحت اعدادهم تتناقص بشكل تدريجي اثنان طائر مالك الحزين الازرق الصغير يعيش هذا الطائر في المياه الهادئة وعند مصبات الانهار وغيرها يتراوح طوله ما بين 0.56 الى 0.74 متر بينما يتراوح وزنه ما بين 296 الى 412 جرام وتتراوح المسافة بين جناحيه ما بين 1 الى 1.05 متر يتميز بلونه الازرق الغامق ورقبته الكستنائية ثلاثة طائر مالك الحزين الاسود التاج يعيش هذا الطائر في الجداول والمستنقعات وغيرها من المسطحات المائية في قارة امريكا الشمالية يتراوح وزنه ما بين 727 الى 1.14 جرام بينما يتراوح طوله ما بين 0.58 الى 0.66 متر تتراوح المسافة بين جناحيه ما بين 1.15 الى 1.18 متر يتميز بلونه الرمادي وظهره الاسود وصغارها فتكون بنية لون مع وجود بقع بيضاء كبيرة فوق اجنحتها 4 طائر مالك الحزين الاخضر طائر يعيش في قارة امريكا الشمالية حول الانهار والمستنقعات وغيرها يبلغ وزنه حوالي 204 جرام تقريبا ويتراوح طوله ما بين 0.41 الى 0.46 متر وتبلغ المسافة بين جناحيه ما بين 0.64 الى 0.64 متر يتميز بصغر حجمه ولونه الاخضر وصغاره بنية اللون معروف عنه انه يقوم باسقاط الطعم فوق سطح الماء حتى يستطيع جذب الاسماك لاستيادها 5 طائر مالك الحزين الليلي يتميز هذا الطائر بارجله القصيرة ومنقاره السميك ونشاطه الليلي في البحث عن الغذاء يعيش في القارتين الامريكتين وقارات اسيا واوروبا وافريقيا يوجد نوع منه اصفر اللون يعيش في مناطق وسط وشرق الولايات المتحدة الى جنوب البرازيل 6 طائر مالك الحزين النمع هو طائر يعرف عنه انه من الطيور الخجولة التي تعيش بشكل انفرادي يمتلك ريش خفيف ويبلغ طولها حوالي 75 سنتيمتر تعيش في وسط وشمال امريكا الجنوبية 7 طائر مالك الحزين الازرق ثلاثي الالواني هو طائر يعيش في مصبات الانهار وغيرها هو متوسط الحجم حيث يبلغ وزنه حوالي 415 جرام بينما يتراوح طوله ما بين 0.60 الى 0.70 متر تبلغ المسافة بين جناحيه حوالي 0.95 متر 8 طائر مالك الحزين الثلجي هو طائر يكثر تواجده على الساحل ويقوم بالتكاثر في الاراضي الرقبة هو طائر متوسط الحجم حيث يبلغ وزنه حوالي 370 جرام ويتراوح طوله ما بين 0.56 الى 0.66 متر وتبلغ المسافة بين جناحيه 1 متر يتميز بلونه الابيض وسواد من قاره